السلام الشرفاء، كي دايرين؟ بخير عليكم. راه كيف ما تتعرفوا الجمعية جابت لكم هاد ال bricole ديال هاد الدعم في هاد السيمانة، وراه يمكن الدولة غتزيد لينا نكملوا الدعم ورا العطلة. داكشي علاش حمروا لنا وجهنا وحاولوا ديروا داكشي اللي تنقولوا لكم بالحرف، ما تزيدوش من راسكم، ما تزيدوش من راسكم. بحال الصباح جاي معيط عليا واحد قال لي واش نبغي نقري، ما تقريش اسيدي، ما تقريش. قلنا لك صور، جا واحد يقري وجوج واحد يقري وجوج يصوروا، واحد يقري وجوج، وما تصوروش لي قدام السبوره. سبورة انت يلا الصباح يلا مصور واحد التصويره كلها اخطاء املائيه، واش بغيتو تشوهونا ولا شنو؟ حنا دابا تندويو مع الدولة باش تشوف لنا شي bricole واحد اخر، نتوما تتقلبوا لنا على المشاكل. الله يجازيكم بخير. تصاور تصاور نتوما تصاور، ما تصوروش من القدام، صوروا من الجنب. التصاور من القدام تيكون السبوره فيها اخطاء املائيه، نتجنبوا حنا هذا الامر كامل. صور من الجنب وصور تحت التلاميذ وصور معاهم الاستاذ، ولا كان شي قسم مكرفص ما تصورش فيه كاع نهائيا، ما تصورش فيه. ولا كان شي طاولة مكرفصه حاول، المهم التصاور يكونوا مزيانين، التصاور يكونوا مزيانين، هذا هو المهم. راه نتوما دبروا على راسكم وحنا ندبروا على راسنا، باش الا كان شي دعم مستقبلا.